أيها المسلمون المكرمون، لا شك في هذا أن الإسلام هو دين الأمن والسلام، دين مودة ورحمة، لا كما يصوره بعض الناس أنه انتشر بالسيف والتسلط على الآخرين. فلم يكن السيف مسلطا على أحد يوما ما إلا لرد الظلم والعدوان، ولكنه انتشر بالحجة والبرهان، وانتشر بالحكمة والموعظة الحسنة. فأخونا عامر السانكربي يلقي خطبة بين أيدينا على الموضوع الإسلام دين أمن وسلام، ليتقدم. الحمد لله الذي أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة ورضي لنا الإسلام دينا. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث بدين الرحمة، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حاملي رؤية الدين، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، رئيس الحفلة المؤقتة وأساتذة الأفاضل وإخوة الأعزاء وحضرات الحكم، أريد اليوم بهذه المناسبة السارة المباركة الميمونة أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع الإسلام دين أمن وسلام. أيها الحاضرون الأجلاء، كانت العرب قبل بعثة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم متناحرين ومتحاربين، وكانوا منقسمين بين القبائل والشعوب، تشتعل فيهم نيران الحرب بأمر تافه وتستمر إلى سنين طوال. يأكلون الميتة ويئدون البنات ويعبدون الأصنام والأوثان التي ينحتونها بأيديهم ويسجدون لها، ويكذبون لها التضحيات والقرابين من الإبل والغنم وبما يحبون من أموالهم. وقد بلغوا من ثقافة الأكل حدا، صنعوا فيه أصنامهم من الحلوى ثم عبدوها، فلما جاعوا أكلوها. وبلغوا من تواضع الأخلاق وهنا، قتلوا فيه بناتهم تخلصا من قهر حياتهم أو خروجا من نفقات معيشتهم. وبلغ الفحش منهم مبلغا لم يعد معه للعفاف قيمة. وبالجملة كانت الأمة العربية في عريقة الأوهام والتقاليد الشائعة، وكانت أرض العرب كلها ممنوعة من عبادة الأوثان وأخبار الكهان وطاعة المخلوق في الكفر بالخالق وسفك الدماء المحرمة، لا يعرفون آخرة ولا معادا. وكذلك كان شأن الذين يقتلون في البلاد الأخرى، لا صلة لهم بالأديان السماوية والكتب الإلهية التي أنزلها الله سبحانه وتعالى على رسله. وكانت الكتب السماوية قد تحرفت وتمسخت، والأديان كلها قد تبدلت وتغيرت وتشكلت بصورة يكاد أن لا يعرفها القائد الأول. وكانت نظم الحكومة متشتتة غير مرتبة، ورجالها يفعلون ما يشاءون، لا يميزون بين الحلال والحرام والحق والباطل والصدق والكذب. فبهذه العوامل السياسية كانوا يواجهون الصعاب والأزمات المتنوعة، ويعانون المصائب والمشاكل المختلفة في حياتهم الاجتماعية والفردية. لم يكن فيهم أحد من يقودهم ويصلح نظرياتهم الفاسدة ويسدد أفكارهم المعوجة ويخرجهم من الظلمات إلى النور ويهديهم إلى سواء السبيل. فبعث الله فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة، وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وأنزل معهم الكتاب ليخرجهم من الظلمات إلى النور، فهداهم الرسول إلى الحق
صلوات الله وسلامه عليه وهداهم إلى سواء السبيل. وقد كانوا من قبل في ظلمات بعضها فوق بعض. قال الله تعالى: وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها ووضع عن الناس إصرهم والأغلال التي كانت عليهم وذلك من فضل الله على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. أيها الإخوة في الله، إن فلاح العالم في دين الإسلام وصلاح المجتمع البشري في اتباع أحكام الله تعالى. وإن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، وإن هذا الدين يضمن لسلام العالم الإنساني، وإن هذا الدين يخرج الناس من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام، ومن ضيق الدنيا إلى سعة الآخرة. ولكن الناس في ضلالات يعمهون ولا يهتدون إلى الحق، والحق أمامهم، وإما جاء به الرسول معهم، وإن الكتاب الذي أنزل مع الرسول بين أيديهم، ولكنهم في شك منه، بل هم في عتاد وسفاهة، فهم في حاجة إلى دين الرحمة. أيها المستمعون الكرام، إن أردنا الخروج من الذل والهوان إلى العز والكرامة، ومن الاستكانة والاضطهاد إلى السعادة والنجابة، ومن عبادة الأوهام إلى عبادة الله وحده، إذا لا بد لنا أن نرجع إلى دين الرحمة ونعتصم بحبله المتين ونتمسك به ونعض عليها بالنواجذ. أكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله وزاده الله علما وعملا.